عليكم. ان شاء الله في الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 2 في لا سيري 2 thermodynamique دي سوليسيون SMC S4. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قالك à 298 Kelvin les pressions de vapeur de N-propanol et de l'eau en deux d'un mélange de N-propanol composé 1 et d'eau composé 2 de fraction molaire en eau égale à 0,2 sont respectivement égales à 17,8 et 13,4 mm3. À la même température, les pressions de vapeur de N-propanol et de l'eau pure sont respectivement égales à 21,8 et 23,8 mm3. Donc la question est de calculer les activités, les coefficients d'activité de chaque constitution de la solution. Référence cours pur. نفهموا شنو عندنا في هاد التمرين. قال لك في هاد لا طومبيراتور 298 كلفين لي بريسيون دو فابور يعني الضغط ديال التبخر ديال هاد ان بروبانول وديال لو. هاد ان بروبانول هو الكومبوزي 1 واللو هو الكومبوزي 2. عطاونا لي بريسيون ديال الفابور ديالهم هما هادو اللي كاينين تحت، والفراكسيون مولير ديال لو 0.2 يعني الفراكسيون مولير ديال الان بروبانول 0.8. قال لك في نفس درجه الحراره لي بريسيون ديال الفابور ديال هاد لي دو كونستيتيون ولكن في ليطا بور. والسؤال قال لك كالكولي لي زاكتيفيتي اي لي كويفيسيون داكتيفيتي de chaque constitution de la solution. تبعوا معايا مزيان. l'activité هي A و le coefficient d'activité هو غاما. إلا كانت عندنا solution idéale la pression كتساوي fraction molaire fois la pression في l'état pur. solution non idéale la pression كتساوي A اللي هي l'activité fois la pression في l'état pur avec هاد A اللي هي l'activité كتساوي غاما. غاما هي le coefficient d'activité fois la fraction molaire. هاد ان بروبانول هو الكونستيتيون 1 في ليطا دو فابور يعني ماشي في ليطا بيغ. الفراكسيون مولير ديالو كتساوي 0.8 والفراكسيون مولير ديال هاد لو اللي هو الكونستيتيو 2 كتساوي 0.2 كيف عطاونا في المعطيات. هاد بي 1 بي 2 اللي عندنا الفوق لي بريسيون ديال الفابور ولكن ماشي في ليطا بيغ. اما هادو اللي عندنا لتحت بي 1 و بي 2 راه لي بريسيون دو فابور في ليطا بيغ. اون برونو كوم ريفيرونس لو كور بيغ كنعرفوا بان لا بريسيون ديال كونستيتيون بي 1 كتساوي A1 واللي هي لاكتيفيتي فوا لا بريسيون في ليطا بيغ. هادي ديال كونستيتيون 1 واللي جبت هاد A1 اللي هي لاكتيفيتي كتساوي P1 sur P1 في ليطا بيغ. P1 كتساوي 17.8 و P1 في ليطا بيغ كتساوي 21.8. غتلقاو هاد A1 كتساوي 0.8165 اللي هي لاكتيفيتي. ولا بغينا لو كوفيسيون داكتيفيتي اللي هو غاما كنعرفوا بان A1 كتساوي غاما 1 x1 ونجبد هاد غاما 1 اللي كتساوي A1 sur x1. A1 كتساوي 0.8165 هي لقينا دابا على x1. فراكسيون مولير ديال الكونستيتيون الاول ديال ان بروبانول اللي هي 0.8. دونك الا حسبتو غتلقاو هاد غاما 1 كتساوي 1.02. ونفس الطريقه بالنسبه للكونستيتيون 2 P2 كتساوي A2 P2 يعني لا بريسيون في ليطا بيغ. ونجبد هاد A2 اللي كتساوي P2 سيغ P2 في ليطا بيغ. لا بريسيون P2 ديال الكونستيتيون 2 كتساوي 13.4 ولا بريسيون ديال الكونستيتيون 2 في ليطا بيغ كتساوي 23.8. الا حسبتو غتلقاو هاد A2 اللي هي لاكتيفيتي كتساوي 0.563. كنعرفوا بان A2 كتساوي غاما 2 فوا x2. الا جبدنا هاد غاما 2 اللي هي le coefficient d'activité كتساوي A2 sur x2. A2 هي لقينا دابا كتساوي 0.563 على x ديال الفراكسيون مولير ديال الكونستيتيون 2 ديال لو اللي هي 0.2. الا حسبتو غتلقاو هاد غاما 2 اللي هي le coefficient d'activité كتساوي 2.815.